مصطلح اليوم هو المخطط. مبدئيا إيش يعني مخطط أو فلور بلان؟ نتكلم عن رسمة ثنائية الأبعاد تحتوي على جدران، أبواب وشبابيك، هذا بشكل عام. طبعا ممكن يكون فيها تفاصيل أكثر، مثلا ممكن أرسم الأثاث، ممكن أبين الأرضيات، ممكن يكون فيها تفاصيل حتى إنشائية، تفاصيل الأبواب والشبابيك والجدران مثلا بتفصيل أكثر. وممكن حتى المخطط يكون عبارة عن مخطط ملون في إظهار للمواد، الماتيريال، الألوان، الأرضيات، ماتيريال الأرضيات. آه هذا بشكل عام فكرة المخطط، إني أبين تقسيمات الغرف، الجدران، الأبواب، الشبابيك، وبتختلف تفاصيلها حسب الغرض من المخطط. الآن طب لو نحكي كيف أنا ممكن أرسم مخطط. في ممكن نسمع حد بيقول إنه والله أنا راح عشان أرسم مخطط بشيل سقف البيت وبرسم المخطط. هذا الكلام مو دقيق. ليش؟ لأنه لو هنا إحنا شلنا سقف البيت، اللي حنشوفه هنا إنه أنا شايفة جدران ما لها أبدا أي ما هي واضحة وين الأبواب، وين الشبابيك، وين الفتحات في الجدران حتى. فالوصف الأدق لرسم المخطط هو إني فعليا أنا بقص البيت، كأنه هذا البيت كامل، كأني بمرر زي سكين بقص فيها من خلال هالبيت على ارتفاع معين. الارتفاع غالبا الستاندرد إنه من الأرضية بنرتفع 1.20 سنتيمتر، وبنقص بنقص البيت كأنه. فبعدين لما نيجي نشوف التوب فيو تبع البيت، نشوف البيت من فوق، حنشوف وقتها تفصيلات وأماكن الشبابيك، الأبواب. حنشوف كمان الفتحات اللي في الجدران، وحنشوف أي شيء بيمر عليه بنمر عليه في هذا الارتفاع. الارتفاع 1.20 متر. ممكن إذا حابين نرسم أثاث نرسم الأثاث، نبين الأثاث اللي واضح عندي على هذا الارتفاع. فإيش أهمية إني أنا بقول ارتفاع 1.20 متر؟ أهميتي إنه لو مثلا نيجي هنا نشوف مثلا هذا الشباك عندي مرتفع، ارتفاعه الشباك 230 متر. لما يكون ارتفاع الشباك 230 متر، معناته عند خط القص تبع المخطط أنا هذا الشباك ما راح يظهر لي. ولو نرجع للفلور بلان الأساسية للمخطط الأساسي، أنا ما قاعدة أشوف شباك الحمام، لأنه ما هو ظاهر عندي على ارتفاع 1.20 متر. حيظهر في هذا الشباك في رسومات ثانية، لكنه في هذه الرسمة مهم إن نعرف إنه ما راح يظهر بسبب الارتفاع اللي إحنا عليه. ففي المخطط راح يظهر لي الأشياء بس اللي أنا قاعدة أقصها على ارتفاع 1.20 متر كستاندرد. وبيعتمد طبعا التفاصيل اللي حظهرها حسب المطلوب أو الغرض من الفلور بلان أو المخطط.